كلها ببجي يا زلمة. خلص صوت هلا. الو. ايوه هلا بالشباب. الو. ايوه ايوه. هلا صوتك ما طالع واضح. صوتك عم بيقطع. صوتي عم يقطع ليه؟ شو عم تخبص؟ ما عم من التسجيل، من التسجيل شكله. الو الو VIP احمد 007 test test. صوتك عالي يا اخي. صوتي طالع، ليش مو طالع؟ طالع طالع صوتك طالع طالع طالع. الشعب السوري طالع. يلا عم نساوي تسجيل مقطع، خلينا نفوز يا شباب. وين حتنزلنا؟ وين بدك؟ بمكان ما بدك. شلون صحتك انت؟ الحمد ان شاء الله لله بخير. انت كيفك؟ الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. سدنا محمد، هلا محمد صح صح هلا بفوت. وين حتننزل؟ وين ابعت له invite يا زلمه؟ بوشنكي؟ بوشنكي ولا لا؟ هاي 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 هاي. وين؟ بريم سورك، بريمو، بريمو. اهم شيء ما بريمو. تنزلوا مخازن. لا يا زلمه خليك قوي قلبك في تسجيل. هلا بدك ورجينا قتال. ايه ايه تسجيل، شو عم تضحك تسجيل. العالم عليك. انتوا صوتكم عالي كثير يا هلا أخي، عمك ابو حميد يطلع يطلع على فيهم الصوت. كلهم. إيه لكن وبعدين بتلاقيه عم ينادي ساعدوني شباب، انا متت يا شباب يا شباب. فوقك فوقك. وين قررتوا تنطوا؟ وين يا بدكم؟ زلمه وديتونا لاخر الخريطة. لك تعال تعال. قوي قلبك لا تخاف. يا زلمه شكلك ما بتعرفني. طيب ها هلا من وحياة عينك اذا ما اول واحد موت انا ما بيكون اسمي حمزه. انت اصلا لا، لا، مو حمزه شكلنا اسمك. حنفوز اول مباراة ان شاء الله. لا تخاف ابو إن شاء حميد الله. معك ابو 19 و9 كيلو ايه و10 كيلو. اكيد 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 ما عم اكيد. ما عم تشوف الصور؟ ما عم بلعب والله، عم بلعب، ما عم بعمل شيء. عم تسجل لأن صوتك عم تسجل. يا اخي عم سجل من نظام على صوتك من طالع- على ال OB طالع S بعيد، ما ها؟ دخل كأنك روبوت وبعيد صح. طيب هيك كيف صار؟ هذاك رقم 3 وين راح؟ اتركه راقي. ذهب. يلا توزعوا لشوف. يلا ها كله راح نفس المكان. طب على احلى اساس شباب نتوزع. والله. لا بشرة خير، بشرة خير، لا ان شاء الله باذن الله بشرة خير. يلا هي اول سلاح. معي مسدس ابو بعد. طاحونه. مسدس ابو طاحونه؟ لا انا ما عندي شيء لسه بعد. اسمه revolver. ايوه ال revolver. ابو طاحونه، نينجا بطاحونه. ابو طاحونه احلى يا زلمه. ايوه هون هون محل ما قتلنا امبارح انا ومحمد، هو قتل 15 انا قتلت 9. ايه يا زلمه انتو ما شاء الله. عم بتلعبوا silver، بيلعب silver انت فرحان فيه بال 15 قتلت. كم يا اويس؟ انا عم جرب بس عم هوش. هوش، اذا هوش. في طير، اذا في طير، اذا في شيء. طب انا لسه ما اجاني شيء. يا زلمه لا طلع لي سلاح. انا ما بيطلع ولا- لي غير ال pump action باول اللعبه. ما هو لازم ال pump action هذا اهم شيء. وين لازم يا زلمه؟ هلا واحد يطلع لك رشاش. بيعمل لك pump action على الاصول. ايه في واضح. واحد، في واحد جنبنا، في واحد جنبنا. وين؟ ما بعرف عم بسمع صوته عم يمشي. حاطلع استكشف انا. ما في حدا، لا ما لا صوت ما من احمد. حدا هنا. يلا منيح في سيارة هون. حدا طلع له رشاش؟ انا طلع لي اوزي. هذا الرشاش عامل حاله مو رشاش. رقم 3 والله. رقم 3 نازل تقتيل والله. بدنا اسلحة يا هاي شباب. في هون في M 16، M 16 هون. وينه هاد؟ تعال انا في واحد، في وينه، واحد، في وينه؟ واحد، في واحد. وينه روح وينه؟ عليه، روح روح. خالص الضالين. ما شاء الله عليك. روح روح غطيك، روح. لا نحن لها. هلا بس يجي محمد بتكتب. يا اله الا الله، ال M4 اقوى سلاح بعرف العب فيه، ليش تسرقه؟ هذا لسه سلاح كنت بدي اكبس عليه، لسه كنت بدي اكبس عليه. حطه auto يا زلمة، حطه auto. شيء انه عمل له استنشقه استنشاق، دخلوا الرئتين شفط. والله شفط وشفط. المشكلة مو هون، المشكلة اول سلاح بعرف اقتل فيه هو ال M4. خلص انا بقتل. ان شاء الله اشوفك ميت يا احمد، ان شاء الله اشوفك ميت وتقول لي ساعدني، حاجيك ركض انا والقنبله، حطها بجيبتك واهرب. طيب كذا انا شفتك ميت. انا ما عندي مشكلة، ما تفرق معي. بس انت بتطحش بتقول يلا خلينا نفوت نقاتل وهيك. نطلع بالسيارة ولا لا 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 بالسيارة، خلينا لا لا خلينا خلينا مشي يا اخي، ليش سيارة؟ يا زلمة لساتنا بال zone نحن، اقول بس خلينا ندرج نروح على محل ثاني بعاد نحن مع. طيب اطلع لا اطلع اطلع عالي واطي زمر على الكوع. يلا روح. وين محمد يا زلمة؟ شو عم تسجل احمد؟ عم سجل على ال OBS Elgato. يا زلمة بعثت لك هذا البرنامج خصوصي لل Android. لا لا واحد مسجله وهو عم يلعب بب كمان. انا عم سجل على البرنامج نفسه اللي بساوي عليه stream لل Battlefield. هلا صوتك صار اوضح، شو قربت تمك يعني؟ ابلعوا ابلعوا للمايك بركي بنسمعك جوا. لا ما انا ما حاطط مايك، عم بحكي من التليفون. مشان هيك صوتك بعيد. لانه اذا حطيت السماعات. طب حط سماعة، حط سماعة. ما حتطلع بال stream او بالتسجيل يعني. ليش؟ لاني عم سجل من جهاز برا الموبايل. الله عليك ملك ال streaming. محترفين يا اخي. شلوني معك؟ شلون امبارح معك انا معلق لك على اليوتيوب. استاذ وينه؟ وينه؟ لا عم هوش، بس عم هوش. يا شباب بدي M 416 مشان الله. في معي واحد رقم 3 مرات هنيك. M4 اللي معك يا طفاية. انت معك M4 ليش؟ كيف معي M4؟ معي M416 و M16 A4. ايه بدي M416، اعطيني اياه. الاثنين بدي استعملهم انا. واحد burst وواحد رشاش. اذا اثنيناتهم رشاشات شو بدك تستفيد؟ طيب تعال خذ هذا ال واحد على شو اسمه. خذ خذ. وين وين؟ اعطيني اعطيني احداثياته. عالتين على حدا لقى scope، حدا لقى وين؟ بعيد شوي. جايب اتجاهنا على التين، north 10. حدا عندي عندي عندي. صار ورا 205. مات؟ رجعوا ورا ورا الضالين. في واحد عندك احمد. خالصين. بدي scope يا زلمة. لا لا بعد بعد في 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 واحد على 95 عندي. اعطيني احداثياتك. 5 مات خالص. والله سلاح قوي والله. بس من قريب طالع له. لا لا اعطيني اعطيني هذا ال ها دورني. والله يا زلمة يا الله. تعطيني ال M4؟ بعطيك ال M4، تعال. هات ال M4، خذ ال SCAR. وين راح شنتايتو هذا؟ ما معه شنتاية يا زلمة. ما معه غير سلاح واحد كان. نزل ال M4. خذه. لا لا حبيبي ال M4 مو ال M16. لا لا خذ ال M16، اعطيني هذاك والله. تعال تعال. اسمع مني بس. هات ال M4 يا زلمة، بدي اياه ال M4. ايه خلص خلي يا SCAR يا M4، ما بصير ما بصير. تعال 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 شو بدك؟ هات ال M4 يلا. هذا شو معه هذا؟ هيك هيك انت حبيبي. طب اعطيني ال M4 وخذ M16. يلا هلا. ركض ركض. هرولة هرولة هرولة. خليه مكان، خليه مكان للقناصة. ما بدي قناصة. إذا في قناصة أعطيني إياها لي، بسموني حمزة قناصة. وين صرنا نحن؟ وين نحن؟ بلشت ال zone تقرب شوي شوي. ها لسه لسه، بس لساتنا امورنا طيبة. شلون صحتك؟ الحمد لله. ايه الحمد لله الف. ما عرفنا احمد. اخونا بالله عبد الرحمن، والاستاذ حمزة غنى ما يعني إيه، والنعم والنعم غني عن التعريف. حمزة تذكرك انا ولعبنا فورتنايت ديك المرة؟ شايف يا حمزة هو بتذكرك وانت ما بتتذكره؟ والله ال nickname ماني متذكرة صراحة، يعني شلون بتذكره انا؟ هذا غير، انا ال nickname تبع فورتنايت غير. إيه، ما انا شلون صحتها؟ الحمد لله رب العالمين. شو nickname ك تبع الفورتنايت لاتذكرها؟ شو كان اسمي يا ربي؟ والله فورتنايت صار لي قرن ما لعبتها يا زلمة. ايه كيالي شباب يمكن. شباب بدي scope عن جد والله. ايه عرفتها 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 يا شباب والنعم والله. يا اهلين scope يا scope هلا. يا شباب حبيبي، scope. الله لو حدا يسعدك. حصل scope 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 شلون صحتك انت؟ scope 6 مثلا بكون الحمد والله لله. بكون هيك. ما لقيت scope هون، ما بتلاقي يمكن. ومين قال لك ما بنلاقي؟ بدي طلقات انا والله، بتلاقي ال eight كمان اذا بدك. scope يا شباب. تعال تعال على السطوح عندي، في ammo هون وفي اسلحة، تعال. ammo اخضر. اخضر. في scope ولا لا ما في في scope؟ pump action بس، في ال SKS. لا SKS مثل قلته. وصلت طلبية يا احمد، وصلت، بدي اكل يا احمد. يا اخي بدنا scope، بدنا سلاح مثل خلق فوت فوت العالم لجوا يا بدل زلمة، البرست. شلون هي ما حدا نزل فيها هاي المنطقة؟ ما حفوت loot البيوت، ما في حدا ملوتهم. loot loot يا man. شو في هون؟ طب انت ليش بتفوت على نفس البيت؟ فوت على بيت تاني يا ابو الشباب. لا تزعلوا لا تزعلوا، لا الله يخليك، لا كل شيء الا ال loot تبع احمد، الله يخليك الله يخليك. انا بترك اصحابي وبروح ب loot، بتركهم على ما ال loot يموتوا. تبع احمد الله يخليك، بتعكر لنا مزاجنا كنا، الله يرضى عليك. والله كنت عم بلعب مع مين؟ استنى، كنت عم عليك يا بلعب أحمد. مع Apex، كنت عم بلعب مع عالم، اي كان فارس وكان واحد تاني بقى، هن راحوا. ال Apex فيها loot كمان؟ ايه شو طبعا. بقى هن راحوا عم يقتلوا اخر اثنين وانا رحت loot، قلت لهم يا شباب انا ح loot، قالوا لي okay. عم loot، لقيت الاول نزل، الثاني نزل، انا لساتني عم loot. وينك يا عم احمد؟ بت loot، خلص ال game وانت لسه عم بت loot. ما قلنا لهم استنوا طيب. تخلص الدنيا وهو احمد لسه عم بي loot. ما هو من اول ال game ما طلع لي اسلحة مثل خلق العالم. لانه هيك ال game ما بيطلع لك اسلحة من خلق العالم غير لاخر ال game. مزبوط. حتى يعني خصوصي هيك map. في واحد في واحد في واحد في واحد في واحد. وين وين؟ شوف your teammate. لا two kills، انا قتلته، يلا GG. شبك يا زلمة، شبك يا زلمة، روقنا. ما كل ما اجي اقتل واحد تقتله بتاخده يا زلمة بدك تدخل. روقنا. يلا يلا معلش، مش ما قتلنا حدا والله، ما قتلنا، ما قربنا حدا. لك بنعرف انا كل شيء الا ال kills وال loot، انا بعرف. شلونك انت؟ ولا محمد انت امبارح مفكر هو قاتل 15 واحد؟ ايه بلشنا. واجا اجا اجا صاحبه. وينه؟ راح راح. بدهم شكلهم لسه في اثنين تانيات. ها؟ اخذ فنشته ولا نوكته؟ فنشته فنشته. بطلع بالسيارة ولا بلاها؟ اخذت ال AKM. ها؟ لا ما طب خذ في M4 معه، خذ ال M4 احسن والله احسن. في M16 عندي، ما بدك اياه؟ لا لا M16 لا، M4 احسن. انت شو اللي معي انا يا ربي؟ انا معي. يلا عالزون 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 عالزون. S12K غيره، هذا pump action هذا. يلا عالزون. نحن بوين؟ نحن مو بال zone؟ نحن مو بال zone لا. نحن بكل شيء الا ال zone. يلا وين السيارة؟ السيارة يلا. لا يلا روح روح يا معلم. لك والله اللعبة رح تخلص يا زلمة، بيان 13 واحد. لسه ما قتل. هلا حكيت هلا بيروحونا. لا لا ابو حميد معك، لا تخاف يا لا تخاف. بالعكس لا تخاف. هلا بتلاقي كله لاطي بالاخير هلا. احلى شيء، بس انا ما طلع لي يا زلمة، والله ما طلع لي scope، بدي scope يا شباب. والله ولا انا طلع لي scope. ما ولا انا والله. تعال روح خذ، روح على البيوت هدول اللي على اليسار، شو رايك؟ طول بالك بس خليه شوي على border ال zone، هلا بيطلع لنا شيء لقدام. وانا هيك عم اقول يا حمزة. خلينا نشوف اذا في شيء هون. طيب scope شي شغله. صح والله هلا بتلاقيهم كلهم لاطين لجوا. طب هون يا حمزة. صلي على النبي. صلي على النبي. لازم يوصل على النقطة اللي حاطها حمزة. لأنه نقطة فيها محلات، يعني فيها شغلات حلوة. يلا أحمد، أنت ليش زعلان؟ روح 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 نزل. شوف شلون، شايف شلون مزبطها. يلا يلا بس كل واحد لحاله هون مشان ما حدا يزعل. شوف دغري نط والله من الشباك. البوابة مفتوحة هون، كان في حدا هون. والله لاعنين ام شرفها. والله لو بيقدروا يفكوا البواب كانوا فكوها واخذوها. لا لا يا زلمة فاضي. طلع لي extended mag. يلا في صوت حدا عم يمشي عندي. مستحيل هيك نلعب، مستحيل نقدر نفوز هيك. مين قال لك هالكلام؟ ابو حميد معك، لا تاكل هم. اكيد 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 طبعا طبعا ما تحكلوا، اكيد اكيد ما تحكي، بس ما في scope، هي هالفكرة. مين قال لك هالكلام؟ حتى لو ما في scope شو يعني؟ انا من دون سلاح بفوزك اصلا. شيء اكيد. ليك ال supply هاي نزلت من الطيارة، هلا بتلاقي كل العالم مصوبين عليها. وين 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 راحة؟ وين راحة؟ 355. 355. 355 وين؟ بعيدة يا زلمة، تعال خذ السيارة. بعيدة والله، تركها تركها، لا تركها تركها، العالم كلها بتكون رايحة لهنيك. هلا عم لك كونوا ضاغطين. يا بي سيارتين رايحين لهنيك. روح لهم روح لهم روح لهم. يا والله في سيارتين يا شباب، في سيارتين هنيك. يلا يلا ها وراك نحن. معك قنبلة. سيارة اخذوهم اخذوهم اخذوهم. لعنوا ام ال drop box. ليكن رايحين لهنيك، هن رايحين لهنيك. شايفهم انا. والله كان بدي قناصة هي من هون. والله بدها قناصة، بدها قناصة. ليكن هنيك هن. Enemies ahead. فيهم vest اذا حدا بده. يلا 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 درعموا درعموا درعموا. عم بيضربوا علينا، انتبهوا. عم بيضربوا علينا، انتبهوا. احمد وينك انت؟ مو علينا عم يضربوا. شايفك. والله علينا، شفت ضوء الرصاص. طب وين كنت تروحوا؟ تعالوا نروح على البيت. زحف ها؟ لا خلينا نخلص من هذول اول شيء اللي عم يوصوا. معه sniper اوم، هذا اذا بنخلص منه من نفوز ال game. ما حد يرقد، لا تفضحونا. في حدا جاي. والله ماني شايف حدا منوب انا. والله سيارتين صاروا. في حدا ورانا ورانا. ليكو في واحد فوق فوق فوق. بالبيت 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 على الشباك. قتلته قتلته. يا اخي روحنا. مات احمد. down بالحرام. فنشني. وصوته اختفى كمان. راح صوتي ولا عم تسمعوني؟ ايه. مين هذا اللي عم يوصل لقدام؟ والله ماني شايفه. احمد معك شيء على القيمة ولا خرطي؟ والله كله عليه القيمة، انت جاي تلوت اخوك؟ وينه وينه وينه؟ طيب وينه اخوك؟ ليكو صندوقي عندك. ومعك scope وما عم تقول ما معك scope؟ هذا scope، هاد red dot scope؟ انه طيب انه احسن من بلا. red dot scope بربك. شو لكان هذا تلفزيون؟ ليكو ليكو قدامنا. وين وين قدامنا؟ وين؟ اعطيني. على ال north، على ال north، على ال north. ما خلى شي حمزة عندي بالصندوق، خليهم طيب ذكرى يا اخي. وين north؟ يلي بالبيت قتلته؟ 350 رايحين على ال supply نازل من الطيارة. يلي بالبيت قتلته يا حمزة؟ ايه مات مات. طب انه ليش ما تقتله، هو عم يقتلني؟ طيب لازم. طب انا ما اصلا كنت شايفه يعني. الله يسامحك يا حمزة، الله يسامحك. ما انت قلت بدك تشوفني عم موت مشان تاخذ لي الهي. لك معه zoom، معه zoom. مع اني اعطيتك إياه. يوه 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 يوه. اوف اوف شو معه؟ يوخ يوخ. معه فرح الليلة معه. انا دمجت لك اياه وانت قتلته يا حمزة مشان تتذكر بس. اكيد طبعا طبعا اكيد. هلا احمد ما فينك تشوفهم انت ما؟ لا انا بشوفك انت وحمزة بس. ايوه. هذا اللي معانا طلع من ال game ولا منيح لساته؟ الفك. لساته صح؟ مين ها؟ العراقي. مات مات. لا ميت من زمان. لا بس انه ما اعطينا disconnect. ما بعرف. بجوز عم يتفرج علينا. مثل امبارح عم نلعب Apex، واحد طلع من اول ال game وفزنا اخذنا champion. عم تمزح. والله. واللي طلع من اول ال game حسبت له انه فاز كمان champion. ما بصير هالكلام. مات ولا طلع من اول game؟ لا طلع من اول game. نمشي على ال zone نحن ولا بكير؟ صوت ضرب. ايه عندك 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 على 330. رصاصة اجت جنبي. يا الله انا عم تفطر عندي اللعبة. في حدا عم يضرب عليك يا حمزة. بعرف. انا فصلت معي اللعبة دقيقة. لازم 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 غير لبسي انا. فصلت عنده اللعبة وفصل فصل هو مع اللعبة. الله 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 عكاتم الصوت. روح صحي روح صحي يا حمزة. صعب مكانه كثير خطير. ما رجعت لقيت حالي ميت. انا حريشتك. مفنش؟ روح حمزة. لا لا قدام قدام قدام. عم يزحف عشان حدا يروح يقرب لعنده. خلص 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 حاجته هذا. بدك تقربه لقدامه لقدامه مو عليه. ايوه خليك بحالك، قلت لك احسن كرمالك. بيان 4. انت برا ال zone يا حمزة. ها fuck. خلص اتركها بيان دقيقة هلا بتقرب ال zone عليه. لحظة شوي. حسوي لك report يا حمزة، تلوت اخوك. ليكو شايفك هو؟ اوف وحش وحش يا حمزة وحش. يا زلمة عيب عليك. اسمع يطلع لي واحد لاطي هلا بالارض. لا بتلاقي لاطي بالبيت. او بتلاقي متنكر بالعشبة. هلا بدي حبه، هلا بدي حبه كتير. ضيعان 30 ثانية وال zone تتحرك. بيان 1. اي والله بيان 1. يلا يا هلا يلا روح راس على راس. تلاقي لاطي فوق، هذا ما راح يكون هون اكيد. فوق لاطي اكيد. والله ال drop اليوم التلة مكشوفة. اذا بديت شفتوا ال drop يا عبد الرحمن اليوم اللي اخذ، اللي كان نازل اخذناه عند الجبل؟ ايش شو قتلنا اخر 4. والله كان drop محترم يا زلمة. طلع لي هي vest level 3 وطلع لي مدري شو. جود جود باتجاه ال zone قربت. ايه ما عليك. خذ ال drop، شوف شو فيه، يمكن يطلع لك vest 3. مفضينه لاعنين شرفه، حارقين امه. ليكو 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 ليكو، على يمينك على يمينك، عند ال drop الثاني. يمين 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 يمين. لا قدامه. ايوه كفو كفو. ايوه كفو. لا يا زلمة يا زلمة بدك تعلمنا اللعب؟ ما انا لو ما قلت لك يمينك كان قتلك. تقول لي كمان يا حمزة. لا يا زلمة يا زلمة ما كنت شايفه، بدك تعلمنا، قلت لي اضرب قدامه. لا يا زلمة. لا لا كفو كفو يا حمزة كفو. لهيك انت موجود عشان تقول لي وينه. احمد كم واحد قتلت؟ انا 3 يعني ما كتار يا زلمة، بس يلا نخلي ولا انا يمكن 2 كمان. نخلي 9 للمعلم حمزة يعني شو. وانت ليش زعلان؟ ربحنا يا زلمة. انا مو زعلان بالعكس مبسوط، مو شايفني؟ ها مبسوط كثير. GG.